cœur voit, on est en bonne voie. وإلا القلب شاف ما عندك علاش تخاف. والله إلا جلسة بنسائها وبرجالها كنحس بأنكم كلكم طيبون. عبد ربيه محمد العوفير 63 سنة، داز في التربية الوطنية كأستاذ، من بعد الحمد لله حاصل على بطاقة فنان، وكذلك حاصل على شهادة الترويض في المعهد العالي لعلوم الصحة. وإحنا اليوم بين ظهراني المعهد العالي للصحافة والاتصال. بهذه المناسبة كنشكر السيد المدير اللي تاح لوليداتي هذه الفرصة باش يحصلوا على أنهم صحفيين ويوصلوا لهذا المبتغى. والسيدة عواطف حيار، السيدة الطيبة اللي تلاقيت بها أول مرة، تخيل أن وزيرة كتهز التمر وتمدو لك في يديك، هذه ما عمرني ما شفتها. إنسانة طيبة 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 جدا. والفرصة كانت هي أننا الحمد لله إلا كان التحدي راه كتوصل. جانا من الديوان الملكي أننا غنديروا واحد المبادرة اللي هي كتحدي، غنقطعوا حنا 3 ديال الناس اللي ما كيشوفوش بين طنجة والإسبان في شهر 7 إن شاء الله. كنا غنديروها في اليوم الوطني للمعاق اللي هو 30، ولكن نظرا لظروف رمضان وما إلى ذلك، وحياة الإنسان كلها راه بحال عبد ربه إلا غادي في الطريق، المهم أنك توصل. وشكرا جزيلا لكم جميعا. شكرا لكم كذلك.